السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في هاد البارتي اللي غادي تكون جامعه كاع الموديل ديال لومبريولوجي. هاد البارتي غادي نجمع فيها كاع الحوايج ديال لومبريولوجي كريزمي. الناس اللي باقيين ما راجعوش، هاد البارتي غتكون سيفيزونت، انه يلقاو فيها كاع لي نوسيون اللي محتاجين. غنحاول ريزيمي فيها كلشي ان شاء الله، وغادي نحاول في هاد لي بارتي غندير كاع الريزيمي ديال هادوك الاجزاء اللي حطيتهم مفرقين ديال لوكور. ما تنساش اذا كنتي جديد في القناه دير ابوني، لايك وبارطاجي هذا الفيديو مع الماكسيموم ديال صحابك، يقدر ينفعهم بزاف هاد الفيديو هذا. تنتمنى تستافدوا منه ونبداو على بركه الله. اشنا هي لومبريولوجي؟ لومبريولوجي قلنا هي واحد ليتيد ولا واحد لا سيونس، واحد العلم اللي تيدرس الديفلوبمون ديال لومبريون، يعني تيدرس النمو ديال هذاك الجنين. سي ليتيد دو لونتوجينيز، يعني جينيز هي لا فورماسيون ديال ليتر فيفون، التشكل ولا التكون ديال واحد الكائن حي. يعني بصفه عامه نقدروا نقولوا لومبريولوجي هنا نهضروا على سواء حيوان انيمال ولا سواء حتى ليتر ايمان اللي هو الانسان. يعني كريزيمي اللومبريولوجي راه هي لا سيونس ولا هذيك اللي تدرس الديفلوبمون ديال لومبريون. هذا هو التعريف اللي خاصك تشد بكل اختصار، ان اللومبريولوجي راه هي لا سيونس اللي تدرس الديفلوبمون ديال هذاك لومبريون. كاينه لومبريولوجي مهم اللي تيقسمها ديسكريبتيف، ما عندنا باش تنفعكم. ديسكريبتيف يعني تيوصف لنا هذوك المراحل اللي تيمر منهم الديفلوبمون ديال لومبريون، يعني النمو ديال الجنين. وكاين اللي اللي يدرس كوزال ولا اكسبيريمونطال، يعني كيدرسوا الميكانيزم اللي توقع بهم هذاك الديفلوبمون. يعني في الاولى ديسكريبتيف غير تنشوفوا تنوصف، والثانيه تنقلب على لي كوز اللي ورا هذاك الميكانيزم ديال الديفلوبمون. كاينين لي غروند لين ديال الديفلوبمون اللي خاصنا نشدو تيتميزوا. هادو هما المراحل ديال الديفلوبمون امبريونير. غنهضر دابا باختصار، يعني هذا الفيديو راه تيريزيمي كلشي. ديفينيسيون راه قلناها، دابا غنشوفوا المراحل اللي تيمر منهم الديفلوبمون امبريونير. كاين 4 ديال المراحل اللي ولا 3 ديال المراحل اللي هما مهمين بزاف. كاينه السيغمونطاسيون، كاينه الغاستريلاسيون، وكاينه لورغانوجينيز. فاش نهضر على السيغمونطاسيون جايه من سيغمون يعني ديفيزيون، يعني توقع واحد ديفيزيون. تبدا من لو فيكوندي، ملي تتولي عندي ديك البويضه مخصبه، حتى المرحله ديال الستاد بلاستيلا، يعني الفورماسيون ديال هذاك البلاستوسيل، هذيك الفجوه اللي تتكون للداخل. وكاينه المرحله ديال الغاستريلاسيون تتعطينا غاستريلا، تنشكل على واحد غاستريلا. وكاينه المرحله ديال لورغانوجينيز اللي تبدا من الستاد نوغيلا حتى لاديلت، يعني تيتشكلوا لي هذوك لي زورغان. يعني في الاولى غير هذاك لو فيكوندي ولا البويضه المخصبه تتخضع بزاف ديال الانقسامات اللي شفتوا في لو كور ديالكم، ان تتمر من ستاد 2، يعني تتنقسم على 2، من بعد على 4، من بعد على 8، ومن بعد 16 غادي هكا حتى توصل لستاد موغيلا. وستاد موغيلا هو اللي تعطينا ستاد بلاستيلا، يعني هذا هو السيغمونطاسيون من لو فيكوندي حتى لهاد بلاستيلا. التعريف ديالها هي ميتيبليكاسيون سيلولير اكتيف، يعني البويضات تكون في واحد النشاط اللي تخضع لواحد الديفيزيون اللي هما متابعين سكسيسيف، يعني دي ديفيزيون سكسيسيف باش تعطينا واحد ان انسومبل سيلولير بزاف ديال لي سيلول. ولكن في بالنيفو دورغانيزاسيون، يعني باقي ما وصلناش لواحد لورغانيزاسيون كبيره، باقي ما من حدنا حنا غادي نجيت ليتر فيفون ولا مجيت الكائن الحي، من حد هذيك لا ستركتير تتزيدي بزاف تتعمر، يعني تتولي كومبلكس. دابا راه باقي في ستركتير اللي هي سامبل، يعني باقي عندنا غير بويضه. الغاستريلا هي لا ميزون نوفغ. هضرنا على هذوك لي 3 فوي اللي هضرنا عليهم. هضرنا على فوي انترن اللي فوي انترن التي تسمى لوندوديرم، وهضرنا على فوي اكسترن ولا الاكتوديرم، وهضرنا على الميزوديرم ولا فوي انترميديير. يعني الغاستريلاسيون بالتعريف ديالها هي لا ميزون بلاس دي فوي امبريونير ديفيرونسيي et emboîté selon une disposition privilégiant avec l'organisation du futur l'embryon. يعني هادوك لي في تياخذوا واحد لورغانيزاسيون ولا واحد لا ستركتير، يعني تيوجدوا المرحله اللي غتجي مورا غاستريلاسيون اللي هي لورغانوجينيز. اشنو هي لورغانوجينيز؟ هي لا ميزون بلاس
بروغريسيف، يعني ماشي بشويه بشويه. دي زورغان تاع الديفيرونسياسيون هنايا تنولي نميز ما بين لي سيليل وما بين لي تيسي. هذاك الشيء علاش قلنا راه نمروا ناخذ واحد ليزر بوينتي. السيغمونطاسيون تكون عندنا واحد لونسومبل سيلولير ولكن نيفو دورغانيزاسيون اللي هو فيبل يعني ضعيف، وهنايا ولات عندنا لونسومبل سيلولير هوتمون اورغانيزي، لاني وليت نهضر هنايا على لي سيل وعلى لي تيسي. فوالا. لونطوجينيز قلنا لونطوجينيز راه هي لونسومبل ديال المراحل. اش هادشي كامل اللي تيتسمى الديفلوبمون ولا لونطوجينيز، يعني كاع المراحل اللي هي داك الباساج. لونطوجينيز راه هي الباساج من لو فيكوندي اللي هي زيغوت، تنسميها اما اوف فيكوندي ولا زيغوت بحال d'aboutir à un être adulte susceptible de se reproduire. يعني تعطينا ان اتر اديلت، يقدر يكون حيوان يقدر يكون انسان، حتى هو بدوره غادي يقدر يبدا واحد السيكل ديال الريبرودكسيون من جديد. يعني هادو هما المراحل ديال الديفلوبمون امبريونير. تنمر من الفيكونداسيون باش تعطينا واحد الزيغوت ولا اوف فيكوندي. هاد الزيغوت تخدع السيغمونطاسيون باش تعطينا واحد البلاسيلا ولا موغيلا. المهم تتسالي في البلاسيلا، لان ستاد البلاسيلا تيجي مورا موغيلا. وغاستريلاسيون هي هذاك الموفمون يتحركوا هذوك لا ستركتير تتحرك باش تعطينا هذوك لي فوي، وتتوقع واحد الميغراسيون ديال لي سيليل باش تشكل هي واحد الغاستريلا. وهاد الغاستريلا هي اللي تتخدع الاورغانوجينيز من طبيعه الحال باش تعطينا ان اديلت. فوالا كريزيمي اخر ديال هاد سميتو. عندنا هاد لونطوجينيز ولا فورماسيون ديال لي تري فيفون. عندنا جوج انواع. كاين ما بين لي زيسبيس اوفيبار، اشنو هي الكائنات البيوضه، لان اللي تتوضع البيض والجنين تيكون وسط البيضه. ديفلوبمون ابري ليكلوزيون دان اوف، يعني بحال الشكل ديال لي زوازو باش يبان عندي داك الطائر يعني ولا داك الفرخ تيوقع واحد ليكلوزيون، يعني هذيك تتفقس هذيك البيضه باش يعطينا هذاك يبان عندي هذاك وازو. ولا تتكون عندنا زيغوت ولا اوف فيكوندي تعطينا ان امبريون. هذا لومبريون تيكون ستاد لارفير، يعني تيكون شكل ديال اليرقه مثلا بحال الشكل ديال الضفادع. الضفادع ثم تيكون على شكل ديال البيض ديالهم. وتيوقع مثلا هنا تيكون عندنا لارفير سو فورم ديال واحد اليرقه، يقدر يكون لاغ ولا يقدر يكون جون. المهم احنا ناخذ هنايا مثلا هذا عنده دوبل في، يعني المثال ديال الضفدع تعطينا في الاول لومبريون تعطينا لاغ اللي هي يرقه تتعيش واحد الوقيته في الماء اللي تتكون يعني غادي تكون غير وسط الماء. داكشي الضفادع تيدخلوا في سيستيماتيك ديالهم ولا تيدخلوا ضمن البرمائيات، لان تيعيشوا واحد فتره ديال الحياه ديالهم فلو يعني غير في الماء. هنا هذا هو ستاد لارفير. من بعد تيوقع واحد الميتامورفوز، واحد التحول، تتوقع واحد لاكيزاسيون ديال ولا ديال لي زورغان. تيبانوا عندهم دي زورغان اللي تيأدي واحد الفونكسيون معينه. هاد الفونكسيون تتخليهم يديروا لا كرواسونس يعني خارج الماء، يعني تولي يعني جون. وكاين بعض الكائنات اللي هما تيفقسوا البيضه ديالهم ولكن تيكملوا الحياه ديالهم تيغيستر بحال الشكل ديال وازو. وازو يعني راه بلا ما يحتاج يعني يقدر يبقى في الماء، يعني تيكمل الحياه ديالو تيغيستر. وعندنا دي زيسبيس اللي هما فيفيبار. هاد البارتي بالضبط اللي تنهضر فيها على لا ناتير ديال لي زوف راه كنت وعدتكم اني غندير عليها فيديو بحدا، ولكن بقيت نفكر شحال وقلت غادي نحاول نجمع اليوم في فيديو نجمع الكور كامل. داكشي على هاد البارتي ديال هذوك لي تيب ديال لي زوف راه كاين هنايا. لو ديفلوبمون بوتي اتر ديريكت او انديريكت، يقدر يكون ديريكت ولا انديريكت. هاد الديفلوبمون كما قلنا هنا هذا راه ديفلوبمون ديريكت، يعني ما دزش من واحد، ما دزش من جوج اوساط مختلفين، يعني وسط واحد. هذا هو ديفلوبمون ديريكت، يعني اوتوماتيكمون لومبريون تحول ان جون. هنا راه دزت من لاغ عاد هاد لاغ عطاتنا جون، يعني هذا ديريكت. هذا لو جون دوفيان ان اديل ديريكتومون بحال هنا. هنا انديريكت il y a une phase de métamorphose intermédiaire بحال الشكل ديال لاغرونوي كما قلت لكم ديال الضفدع. هنا عندنا واحد لا فاز انترميديير ما بين لومبريون لو جون. كاين عندنا هاد ولا كاين هنايا انترميديير ثاني كرواسونس. اللي يختار واحد الكرواسونس باش يعطينا ان اديلت. اما هاد الجون ديريكت كرواسونس ديريكت فيغ ان اديلت.
لو ديفلوبمون سو في ابري هادو عاد لي فيفيبار لي الوالوده بحال الانسان، يعني تيكون عندنا نيسونس ديال دو بوتي ابارتي دو لورغانيزم ماتيرنال، يعني تيكون في الرحم ديال الام ولا يعني لومبريون تيعطينا فوتيس، حقاش هاد لومبريون في الرحم ديال الام راه يتحول واحد الفوتيس، وهاد الفوتيس غادي يتحول ان جون، وهاد لو جون غادي يعطينا ان اديلت. هذا هو الباساج ولا السيكل ولا البروسيس ديال الديفلوبمون امبريونير عند لي زيسبيس فيفيبار، يعني الولوده ماشي البيوضه. فوالا باردون. يعني كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي زوف اللي يدخلوا في هاد الديفلوبمون امبريونير وتيختلفوا على حسب هاد لي زيتر فيفون. من هاد الانواع ديال لي تيب دوف كاين سون كلاسي على تنكلاسيهم على حساب لا كونتيتي ديال الفيتيليس. كما قلنا الفيتيليس راه هي لا ريزيرف نيتريتيف اللي تستغل البيضه، يعني هذاك هو المواد القيت اللي تستغلهم ياكل منهم الجنين. يعني كاين عندنا بزاف ديال الكلاسمون تعتمد على هذيك لا كونتيتي ديال الفيتيليس، وهادشي هضرنا عليه في لا دوزيام بارتي. اللي باقي ما شافاش يرجع لاشين وغادي يصيب لا بروميير بارتي لا دوزيام بارتي ديال الموديل ديال لومبريولوجي. اما البارتي ديال ليستولوجي راه درنا فيها بزاف ديال لي بارتي اللي غادي يكونوا تقريبا الكونتيتي ديالهم وصلت شي 6 ديال لي بارتي، يعني سالينا هذاك لو كور. عندنا لوف اليسيت تعني لابسونس دو فيتيليس. لوكا ديال ولا مثال ديال الانسان مثلا تيتسمى هولوبلاستيك. لوف اوليغوسيت هاد التيرم مهم جدا. اوليغو، هاد اوليغو غادي تبقى تعاود في المسار الدراسي ديالكم سواء في الموديل ديال الميكروبيولوجي ولا الموديل ديال لا كرواسونس دي فيجيتو الى غير ذلك، باش غادي تكون تهضروا على لي ماكرو لي ميكرو نيتريمون. اوليغو تعني ان بو، ديما تصيب هذاك البريفيكس اوليغو تعني ان بو، يعني ان بو دو فيتيليس. لو مثلا ليكزامبل ديال لورسان اللي هو القنفذ، تا هما تيدخلوا في سيستيماتيك ديال هولوبلاستيك. وعندنا لوف ايتيروسيت تعني كونتيتي موين دو فيتيليس ولكن ريبارتي دو فاسون ايتيروجين، يعني طريقه باش موزع داك الفيتيليس داخل اللوف يعني غير متناسقه، يعني انيغال تتسمى هولوبلاستيك. وعندنا اللي اللي هما السونتري ولا سونتروليسيت، يعني ليكزامبل ديال لي زانسيكت اللي يتسموا الميروبلاستيك. وعندنا لوف تيلوريسيت لوكا ديال لي زوازو تسموا حتى هما ميروبلاستيك. كما قلنا الكاركتيرستيك ديال لي ديفيرونت كاتيجوري ولا كلاسمون ديال لي زوف على حسب الريبارتيسيون ديال الفيتيليس وعلى حسب لا كونتيتي ديال الفيتيليس. يعني اليسيت با دو ريزيرف، ما كاينش دي ريزيرف. اوليغو تعني بو دو ريزيرف. ريبارتيسيون غولاتيفمون هوموجين، يعني بصفه منتظمه ولا ايغال. وعندنا ايتيروليسيت ريزيرف موينمون ابوندونت، والريبارتيسيون تتكون انيغال دان غراديان فيتيلا، يعني تتكون بما انه ابوندونت يعني تا الريبارتيسيون تتكون ايتيروجين. وعندنا تيلوليسيت ريزيرف تري ابوندونت، في الحاله تكون ديستريبيسيون جينيراليزي تتبع غير واحد البارتي في هذيك البيضه، ولا تتكون كونسونطري في لو بول ولا لا زون جيرميناتيف. الحال لوكا ديال لي موليسك اللي هما الحلزون الى غير ذلك، ولا دوطخ تيب ديال بواسون لي ريبتيل ولا الزواحف الى غير ذلك. هاد لا كونتيتي ولا ديال الفيتيليس ولا لا ناتير ديال لوف تتاثر ولا ديتيرمين حتى لو تيب ديال السيغمونطاسيون. Généralement, il y a deux types de segmentation. On a des segmentations totales ou bien تكون عند les espèces اللي هما هولوبلاستيك بحال l'oursin مثلا ولا l'être vivant ou l'être humain، يعني plutôt l'être humain.
في هذه الحالة تكون ديفيزيون غاديير، يعني غاديير سبيرال ولا روتاسيونيل. يعني هادو هما لي ناتور لي ديفيرونت ناتور ديال ولا لي ديفيرونت تيب ديال السيغمونطاسيون. اما تقدر تكون غاديير، تنهضر على لي زيسبيس هولو بلاستيك بحال الانسان ولا القنفذ الى غير ذلك. يعني تنهضر بليطو على التيب ديال لوف اليسيت اي اوليغوسيت. في هذه الحاله تكون ديفيزيون سوا غاديير او بيان سبيرال او بيان روتاسيونيل. وعندنا سيغمونطاسيون اللي هي بارسيال او بيان ميروبلاستيك. ميروبلاستيك سي لو كا ديال لي زيسبيس اللي هما سونترو، يعني سونتروليسيت او بيان اوف تيلوليسيت، لو كا ديال لي زانسيكت ولا لي زوازو. في هذه الحاله تتكون عندنا سول ان بارتي ديال لوف، يعني سون فيتيليس سو ديفيز، غير ديك البارتي اللي ما فيهاش الفيتيليس هي اللي تتنقسم وتعطينا من بعد البلاستيلا، لان قلنا السيغمونطاسيون تتسالي في لو تيب ديال البلاستيلا. هذا ريزيمي اللي نتمنى نكون حطيت فيه الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون اللي غادي تحتاجوها في الامتحان. وتنتمنى ترجعوا لا بروميير بارتي لا دوزيام بارتي. وسمحوا لي بزاف لان المده ديال الشهرين هذه ما حطيت حتى فيديو لاني مشغول بزاف. وتنتمنى لكم حظ سعيد بزاف. واللي عنده شي تساؤل يخلي اسفل الفيديو في كومونتير، وان شاء الله مازال غندير دوطخ بارتي سواء بالنسبه للسوميستر 2 ولا اللي عندكم شي تساؤل قبل لي زيكزام خليو لي اسفل الفيديو وتنوعدكم اني غادي نجاوب عليه. وما تنساش اذا كنتي جديد في القناه دير ابوني، تبارطاجي هذا الفيديو مع الماكسيموم ديال لي زامي ديالك، و تنساش تخلي لايك. وبالتوفيق الجميع ان شاء الله.